السلام عليكم، كيفكم؟ ça va؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جمعة مباركة ورمضان مبارك. هذه تاني جمعة في رمضان وجدنا فيها كسكس كسكس. كذلك وجدنا مملحات، عندنا هادو خبيزات معمرين بطبوط، عندنا هنا البيض، عندنا هادو كذلك، عندنا التمر. المهم شاركت معكم وجبة الإفطار. الشبابيك ما كايناش شي طبله ما تكونش فيها الشباكيه. عندنا هنا مسيمنات بخامر صغيورين، السفوف، خبيزات معمرين، كلشي غزال، كلشي لذيذ. هذه البيتزا غادي نحط لكم فيديو ديالها بوحديتو. عندنا هادو معمرين، وهذه هي مائدة الإفطار ديالنا المتواضعة. ولا عجبكم الفيديو ما تنساش ما تبخلوش علينا ب like، وخليو لينا تعليق يكون زوين بحالكم. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وشكرا. وكذلك ما نساوش شوربة السمك اللي كتجي غزاله غزاله غزاله.